وسهلا بكم مع أبونا شمعون ليعرض علينا قائمة الأفعال الأشورية بالتسلسل الأبجدي. أبونا أهلا وسهلا بك، كلنا شو في بجعبتك. شكرا أستاذ سامي، شكرا، أهلا بك وبكل المتابعين. أشوفكم النص ظهر عندك؟ إيه، كل شيء حلو. ظهر. okay، فإذا كنا نحن انتهينا من حرف القاف في الحلقة السابقة، وفي هذه الحلقة نبدأ بالحرف التالي وهو حرف الراء، ريش. ريش عندنا بالمناسبة 3 أحرف باقي، ريش شين تاو، راح نخلص. أيوة، فحرف الريش يبدأ أول كلمة فيه هو أول فعل رائس ريش ألف سين، رياسة، رائس رياسة، رشة يرش، مريس مريوس رششة، لمن يرش ترش الأشجار والمزروعات يقول رص مريس. okay. رائب ريابة، ريش ألف بي، رائب ريابة، رفرفة حلقة. وانظر أيضا عندنا ربرب، ربرب رفرفة، شوف مثل العربي ربرب، ورائب أيضا ريابة. وريبة عندنا مثل نقول كل طيرة بريبة، لما واحد يقول مثلا يطلع عن ال عن ال عن ال عن السرب بتاعه، يقول تطلع من ريبة ديو، ريبة يعني سرب، يقول كل طير في سربه جيد، هو كل طيرة بريبو شابيرة لأخوه ميله. okay، راعب ريابة جاية من هون، راعب ريابة رفرفة، فريبة يعني سرب. رائق رياقة، ريش ألف قوب، رياقة، بصقة تفلة. أيوة. الراوي رواية، الراوي بالباء الملينة أصلها رابي، راوي رواية، كبر نما عظمة، فمن هون تجي رابي وربى يعني الكبير يا كبيري، راوي رواية، ربي ربوي ربى. مروي مروي كبر عظمة. وعندنا مرادف إلى جروس جروس، جروس جروس هو الاسم، هو جورا، جورا يعني كبير، وربى أيضا راوي رواية، ربى يعني كبير. راجد رقادة، ريش جمل دلت، راجد رقادة ارتجف. مرقد مرقودة أرجف أفزع، جعله يرتجف. عندنا أيضا مرادف رترت، راح نجي عليه، رترت رتروت. راجم ريش جمل ميم، راجم رجامة رجمة، تشبه العربي بدل جيم جيم. رغرغ رغرغ ريش غمل، ريش غمل، رغرغ رغروغ اشتهى. وعندنا مرادف أيضا شهوت شهووت، رغرغ رغروغ. راغج ريش غمل شين، راغش رغاشة أحس شعره. شوف أستاذ سامي، أنت دا تلاحظ بأنه نحن طبعا الحروف على أبجد هو أبجد هوس، حطي كل من صعب قرشت. هذه الغين والجيم هي تجي في عداد الجيم الجمل، تمام؟ والشاب وال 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 والشاب والكاف الملينة خاب تجي مع الكاف لأن أصلها كاف هي. هذه يعني نسخة أو يقولوها لغية فيها، يعني منها هي طالعة، يعني نسخة منها، لكن هي نفسها، فلذلك ما تكون في صف آخر، يعني تجي بالضبط في مكانها. يعني على سبيل المثال عندنا راغش، جت راجم هو جيم بعد الراء، الجيم بعد الراء رغرغ غا غا جتي في نفس ال يعني ال الصف أو في نفس المرتبة. okay، وراغش نفس الشيء. يعني الغين مو مكان آخر، هي مع الجمل، مع الجمل. okay، راغش رغاشة أحس شعره. ريش غمل شين، رغاشة أحس شعره. رادي رادي ريش دلد ألب ردايا سلك سارة. اكو عندنا رادع، رادع بالدال نضخمها وعين لأنه بعدها رادع، هي رادع هذيك يعني يرضى. أما هذه رادع ردايا سلك سارة. مرديتا سلوك، يعني نقول كيف سلوكه، كيف هو مرديته، مرديتا دي ما هي اسمها سلوكه كيف هو مرديتا. رادع مردة مردوية هذب أدب. شوف راد رداية سلك سارة، مردة مردوية هذب أدب. ومنها تجي مردوطة يعني ثقافة، مردوطة نحن ثقافة، مردنا مثقف، مردوطة تجي كلها من هاي، من هالجذر هذا راد رداية. رادخ ريش دلت خيت، رادخ رضاخة غلية. وأيضا عندنا راتخ بدل دال تاو تستعمل أيضا، راتخ أو رادخ. مردخ مردوخة، مردخ هي المتعدي بتاعه يعني أغلى، يجعله يغلي. أوف أوف أوف، هذه دائما ليش هذا الأليف جاية إيه. okay، رادخ مردخ مردوخة أغلى، يجعله يغلي. رادئ، شفت رادئ رادئ رضاء رضية. مردئ مردوء أرضى، أرضاه مرضن أرضيته. رادب رادب ريش دلت بي بالأرامي يصل. ردابة اضطهد طارد، رادب ردابة. ردوبيا هي اضطهاد، ردوبيا رادب ردابة. رد رد ريش دلد ريش دلد، رد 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 رود رقع يرقع. رد رد لآها آها صدر رد رد لا، يعني هذا القميص رقعه، رقع يرقع، رد رود. راهي ريش هي ألب، راهي أرامية، رهاية يعني راقب رصد، راهي رهاية. راوي ريش واو ألب، شوف هنا قلنا راوي ريش باء ملينة ألب كانت كبر نما، إنما راوي ريش واو ألب رواية سكرة. وعندنا عندنا نوع من الغناء يسمى راوي، يعني من القصائد من ال شو ال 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 شو يسموه الشعري، يعني وزن شعري خاص يسمى راوي، قديم هو كلش راوي. ليش؟ لأن كان دائما يعمل يقولوا لمن كان يسكرون، يعني قاعدين في سكر في مجلس سكر يقولوا هذه راوي. فاسم اسم نوع من الغناء هو، ونوع من الشعر أيضا، هو طبعا كله عن الحب وما حب، في عنده الحب والعشق يعني والحرب. هذا راوي، هذا نوع الغناء، وعن عن العشق وعن أيضا الحرب، يعني كل المآثر الحربية هيك سووا هيك صاروا راحوا، يعني طويل يكون مرات يمكن 20 30 بيت يعني. 40. أبونا هل منها جت كلمة رؤية؟ هذا مثل النبي اللي موجود في التوراة رؤية. جائز. رؤية. لأنه كان دائما سكران. أها أيوه هي بالضبط راوي رواية سكرة. وقلت لك حتى في هناك هذا النوع من الشعر ومن من الغنى الغناء هو راوي يسموه. مري خابند راوي، قل لي بيت من راوي، يعني من هذا النوع من ما جاء عندنا بالعربي الرواة. يمكن رواة. الرواة. إيه، كل الشعر الجاهلي اللي سووهم الرواة. هي راوي، رواية، راوي رواية، أيوة، يعني سكرانين. مروي مروية أسكر أسكره. أيوة. مرويانا مسكر. أيوة. راوز روازة، راوز أرامية، راوز روازة ابتهج، مثل باسخ بصاخة، خاد غدايا، راوز روازة. okay. راوخ ريش واو خيط، راوخ رواخة، مروخ مروخ، وسعة رحبة. وهذا هو أيضا اسم أحد الحركات رواخة، لأنه هي كواو بس رحبة، هي أو مو أو، أو أو هي رواسة، هي مربوصة، لكن رواخة متسعة، أو راوخ رواخة وسعة رحبة، مروخ مروخ وسعة أرا رحبة، أراح أيضا، لا أراح، أراح أيوة، أي أراح أيضا مروخ comfort. راخط رخاطة، راخط رخاطة ركضة، راخط رخاطة ركضة، مرخط مرخوطة أركض أركضه، أركض الحصان، مرخط له سوسة، سوسة مرخط له سوسة، مرخط لها سوسة، ركض هذا الحصان. راخم رخامة، راخم رخامة أحبه، الراء بالفتحة الطويلة، راخم وخيميم أحبه. أما الراخ رخم رخومة، راخم رخومة، راء بالفتحة القصيرة والخاء لذلك مشددة، رخم رخومة رحمة ترحمة. ورخمة هي مراحم. شوف نحن ما عندنا رحمة واحد بالمفرد، دائما هي جمع، هي رخمة مراحم، يعني مراحم. فرخمة عندنا محب، المحب أو الصديق الودود، الصديق الودود، رخمة، رخمة محب. من هذا الراء بالفتحة الطويلة، الراء بالفتحة القصيرة رحمة ترحمة. رخب رخوبة، راخب رخوبة، رخب رخوبة، رأف أشفق. شوف راخم وراخ، راخب، رحم ورأف، رخب. آلهة مرخمانة ومرخبانة، الله الرحيم الرحوم والرؤوف، بالضبط، رخمانة ومرخبانة، مرخمانة ومرخبانة. راخق ريش خيط قوب، راخق رخاقة ابتعد، مرخق مرخوقة أبعد، أبعده من هذا المكان، راخق رخاقة، مرخق مرخوق. راخش، راخش الخاشة، وفي أكثر أغلب الأوقات الريش تصمز والخاشة، راخش الخاشة، ما نقول خاشة خاشة، راخش الخاشة مشى. مرخش مرخوشة أجهض، أجهض يجهض، مرخش مرخشلة، بختة مرخشلة، المرأة أجهضت. راخش مرخش يعني جعل الجنين يمشي يروح. أيوة. راكب ركاوة ركبة، بالعربي راكب ركابة، راكب ركاوة. مركوتة هي مركبة، يمكن بالعبري مركبة، مركوتة آلهة ياتو على المركوتة دمالاخي، الله يجلس على مركبة الملائكة. مركو مركوة أركب يركب. ركو ركوة، في حين إذا كانت الراء فتحة قصيرة والكاف تشدد، ركو ركوة ركب وألف أيضا، ركب الأشياء، تركيبات، تركيب، compose. شوف بالإنجليزي مو write، write ركب على make to write أركب، لكن ركب يركب، ألف يؤلف. okay. راكخ ركاخة، راكخ ركاخة، لانا يلين، لهذا ركيخة يعني لين، ركيخة لين، ركيخة ملين. مركخ مركوخة لين يلين، المتعدي بتاعه. راكن أرامية الأصل، راكن ركانا ركن استقر، مثل بالعربي ركن يركن واستقر يستقر، راكن ركانا. مركن مركونة أركن جعله يستقر يركن. رامي ريش ميم ألب، رمية الأصل رماية، رمى طرح مثل العربي، رامي رماية رمى. رامز، وطبعا رامي رماية لها اللي المرادف اللي أكثر نحن نستعمله بالآشوري، ما نستعمل كثير رامي رماية، إنما أكثر نستعمل رابي ربا ربي ربوي. ربي ربوي. ربوي رب رام رماية. رامز رمازة، رامز ريش ميم زين، رامز رمازة أرامي ونستعملها. رمازة رمز أشار ألهم. شوف الإلهام الإلهي نحن نسميه رمزة آلهاية، رمزة إلهام، رمزة آلهاية، رامز رمز أشار ألهم. رمرم، رمرم أرامية رمرومة، علا بجلة. انظر أيضا رائم ومرم، رمرم رمرومة. شوخة ورمرامة، المجد والعلا لك يا رب. شوخة ورمرامة لشمخ خديشة، المجد والعلا لاسمك القدوس. رمرم رمرامة، رمرم رمرومة، بجلة علا. راني رنايا، راني أرامية رنايا، تفكر تبصر. رائي رآيا، رائي رآيا رعى. مرعي مرعوية أرعى، أرعى الأغنام، رعى الأغنام. راعم راعي الأغنام ترعى، ومرعي مرعوية يرعيها الراعي، يرعي الأغنام. رائم رائم ريش عين ميم، رائم عربية رعامة رعدة. وعندنا جرجم وقرقم، أكثر نحن نستعمل هذا الاثنين، جرجم أو قرقم. والرائم أيضا هي مستعملة بالكتابة خاصة، رآمة يعني رعدة. الرائش رائش رآشة استيقظ وعية، رائش. عندنا راغش حس أحس، أما رائش استيقظ وعية. مرئش مرؤوش أيقظ وعى. رابي ربايا، رابي ربايا ارتخى، أيضا هناك رابخ. وانظر أيضا شنشل، شنشل. أوه أوه راح كثير. okay شنشل، رابخ، رابي ربايا ارتخى يرتخي. في حين ربي إذا كان ريش هي فتحة قصيرة والبي مشددة وإلها الميمي مرابي، ربوي مرابوي رمى، هي أيضا مرادفة ل ل رام رامة. أيوة، رامي، رامي. رابس، ريش، بيسين، رامية الأصل، باسا، رفس، ركلة، بالعربي رفس، رابس. رابب، ريش، بي، بي، رباب، رباب، رابب، ربابا، ومضى، رفة. لذلك ربابا أيضا نستعمل معناه لحظة، ثانية، الثانية. خار بابا يعني ثانية واحدة. خار بابا، بابا، ومضى، رفة، رابب، ربابا. راقد، راقد، رقادة، رقص. مرقد، مرقودة، أرقص. يرقص، يرقص الدببة. مرقد، مرقودة، مرقدان الدبة. كان في قبل يقال في الجبال، في القرى، كان في ناس عندهم دب ماسكين من صغير هذه، والسعودية كانوا يطوفون كانوا يحكون هذا الشياب قبل، كانوا يطوفون بالقرى مع هذا الدب ويغنوا له الدب، يقولوا له الدب يرقص، فيرقصون الدب. وكان بهالطريقة يجمعون فلوس، يشحدون، ياخذون فلوس وأغراض من، يشحدون من الناس. هذه كان مهنة. كان أكثرية الأكراد، كان يقال الأكراد كان يمارسوها كثير، وقسم من الأكراد، عشيرة من الأكراد كان مشهورة بهذه المهنة، ترقيص الدببة، يرقصون الدبب مثل الغجر، الغجر يرقصون. هي عشيرة أو قسم من الأكراد. رقرق، رقروقة، رقق، يرقق، رقرق، رقروقة، رقق، يشبه العربي، رقرق، رقروقة. ورقراقة، في حين رقراقة معناه سراب، سراب، رقراقة. راشي، أرامية الأصل، رشاية، رشا، رشوة، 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 راش، رشاية، رشا، يرشي، يبرطل، يعطي رشوة يعني. اللي يكتبها أيضا برطلة، موجودة بالعربي، ما برطلة. طبعا موجودة، نعم. بكتبها برطلة. أيوة. راشم، رشامة، ريش، شين، ميم، راشم، رشامة، عين، وسمة. راشم، رشام، شو مو رسمة، إنما وسمة، عين. مرشم، مرشومة، أرسم، وسمة. بس أرسم يعني ما يرسم رسم، وإنما يعين واحد يرسمه، مثلا رسموه شماس أو رسموه قس، يعني عينوه وسموه بهذه الوسمة. فرشمة هي وسمة، رشمة رشمة عمادة، وسمة العماد، أو هذه عندنا عندنا هي أيضا رشمة، هي رتبة تسبق العماد، رشمة. راشم. أبونا احنا بنقول رسمة أيضا، رسمة، شو اسمه، أيوة، كهنوت. أيوة، كهنوت، رسمة، رسم بالضبط، مأخوذة من هون، مو هي من معربة من السريانية، الآرامية. مرشومة، رشمة، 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 الوسم، بس بالعربي هي وسم أكثر. لا، ما بنقول راس وسمة أبونا، وسمه، رسمه، رسمه، أرسمه، رسمه، okay، عين ورسمه، okay. أظن هيك يعني، أنا هيك عمري ما سمعت وسمة. بس الوسم شنو هو الوسم؟ ما بعرف. لا، الوسم، الوسم عنده وسم، يعني عنده علامة معينة، وسم. أها أها أها، ما بعرف، ما بعرف بالتمام، بس احنا بنقول الرسامة الكهنوتية. نعم نعم، نحن نقول رشملة، قمرة شملة، رشملة، قاشة، قشيشة، شماشة، شماس، قس. وأيضا للتعيين، تعيين الرسمي بالدولة يعني. رشملة، رشملة مثلا، عينوا وزير، عينوا هذه، عينوا شما. الراتم ريش تاو ميم ارتامة، راتم ارتامة، لفظ يلفظ، يعني اللفظ، اللفظ من يلفظ واحد. رتمة، رتمة هو اللفظ، وأيضا هو رتم بالموسيقى، والرتم الإيقاع، الإيقاع الموسيقي هو رتم الموسيقي، رتمة، رتمة. يمكن جاية من هون ماخذين الرتم، راتم ارتامة. رترت رتروته، رترت رتروته، ارتجف ارتعد. انظر راقد، شفنا راقد يرتجف، رترت يعني هيك يرتجف بقوة، يعني جدا رجفة كبيرة، يعني رعدة، يرتعد. أيوة okay okay. انتهى الحرف الريش، نبدأ بحرف الشين. شين، شائخ شياخة، اندهش احتار. شخلي يعني اندهش، احتاريت أنا شو أعمل، شخلي شايخ شياخة. مشيخ مشيوخة، أدهش حير، حيرني، قم مشيخني حيرني. شائط أرامية الأصل، شياطة أهان احتقر. شيطة محتقر، وشيطة أيضا ساذج. بشيطة بالباء شين، بشيطة يعني بسيط، أما شيطة فهو ساذج. فأكثر شائط يعني سذجه، في عربي سذجه، هي مو أهانة. نعم نعم، احتكر، ما بعرف يعني سذجة، يلا سذجة، إيه سذجة هي أكثر أصح، سذجة. شاء شائط، وشيطة مثل ما قلت لك يعني شو اسمه ساذج. في حين بشيطة بسيط، يعني بشيطة هي يعني إيجابية، أما شيطة فشوية سلبية هي. شائم شيامة، شائم شين ألف ميم شيام شيامة، تشاءم تعس، صار شائم صار تعيس. شائب تعيس، تعاش أيضا تعيشة، أكو تعيشة أيضا تعيس، تعش تعاشى. شائب شيابة، شين ألف شيابة، شائب شيابة، مسح محى، مسح مو بالدهن، مسيح مسح هذاك ماشخ يدهن، ماشخ ما مسح محى. انظر ماشي ماشي شائب ماشي محى. شائر شيارة، شائر شيارة، أضرم أوقد، هنا أوقد، أما ياقد فهي احترق، أما أوقد أوقد يوقد. شائر شيارة شر، شر تانورة، أوقد التنور أو أضرم. شاوي شين ربما أبونا من هون جاي كلمة شرارة، يمكن شرارة، شاعر شرارة، شيارة، أضرم أوقد. ايه أيوة. شاوي شين باء ملينة وأليف شوية، سبا يزبي، شاب شباية يعني شبا سبا سبا أسرة captivate. شبخ شبوخة، مشابخ مشابوخة، سبح مجد. شبخ شبوخة. شوخة هي المجد، شوخة، شوخة تنكتب هي شبخة، حتى إخواننا السريان طبعا يقول شبحو، فنحن الواو نسويها واو، نلينها الباء فتصير شوخة مو شبحة، شبحة شوخة. أيوة. شبخ شابوخة، سبح مجد. شبل رامية الأصل شبولة، هدى قاد أرشد، مشابل مشابولة، شو يعني قاده سبيل، يعني أراه السبيل. شبل شويلة أو جبيلة هو السبيل، وشبل شبولة قاد أرشد، يعني أراه السبيل، شوف له الطريق، شو سبيل الطريق. مشابل مشابولة طبعا هي التلطيفة، هذا بالميم، المصدر الميم، شابل مشابل، بدل ما نشددها نظفها. okay. شاوق شواقة، شاوق شين الباء الملينة والقاف شواقة، ترك عفا أيضا يعفي. شقلا خوبين واخطاهين، نقول بالأبان الذي اترك أو اترك أو اعفي أو اغفر لنا خطايانا. شوق شوق شاوق شوق. عندنا أيضا باخل synonym له ومرادف. شاغش شين غمل شين شغاشة، شاغش غاشة اضطرب. مشخش مشغوجة مشغوجة شوش أقلق. يا مشخش شغيشة اليم المضطرب أو البحر المضطرب، يا مشغيشة. شادي شين دلت ألب، شادي جدايا. ندف نفش، ندف الشعر أو نفشه صار منفوش نفش. احنا بنقول نتف أبونا مش ندف. يعني لما النداف عندنا كان في مهنة الندافين، كان يندفون ال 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 الصوف. ايه ما اعرفهاش نداف، بلي ندف يندف. احنا بنقول نتف بالتاء. نتف شيء آخر يمكن. ايه بجوز نفش، ايوه خلي خلي خلي, خلي. ندف شيء نتف شيء آخر، ندف. فمهنة الندافين أتذكر كثير نحن كركوك كان عندنا وأكثرهم كانوا التركمان، هذول شغلهم كان ندافين، كان عندهم دكاكين أيضا، ويروح واحد ممكن يجيبه للبيت، يجي عنده فد شيء آلة هسه ما أقدر أصورها، وهذا يضربه الصوف اللي صوف للأفرشة. كانت الأفرشة بتاعتنا أكثرها من الصوف قبل، الصوف لأنه مو ما يتكعكل مثل القطن، فأكثر أطيب النوم عليه. نحن كان كلها فراشنا من الصوف قبل، فلما كان بين فترة فترة كل كم سنة يجي النداف يندفه، وأيضا القطن كذلك يندفوه ندف. بعدين طلعت آلات، آلة في كان في يخلوه بالكهرباء تندف لها. okay. شاد جدايا، شادل شدا شادولة، شدل شين فتحة قصيرة دال مكررة، شدل شدولة مشادل مشادولة. ألها أغوى، خاصة طفل لما يقول شادل، يعني طفل لما يبكي يقول شادل، يعني خليه هيك، يعني الهي الهي الهي. وأيضا تجي بمعنى أغوى، قم شادل يعني أغواه. شد شدون مشاد مشادون. جنة تخبل، شيدة هو الجن، الجن. شد شدون جنة تخبل، شيدة الجن. شدر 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 مشا شدورة مشادر تخفيفها، مشادر مشادورة. أرسل بعث شادر. بالأرامي أيضا عندهم شلخ شالخ، لهذا تجي منها شليخة أو الرسول، رسول شليخة يعني المرسل. نحن ما نستعملها بالآشوري، نستعمل شادر شادور مشدرة يعني المرسل، مشدرة. شهوة شهوتي يمكن من عربي مأخوذة، شهوة شهوتي اشتهى، شهوة اشتهى شهوته. وعندنا أيضا رغرغ رغرغ رغراغة، رغيغة مشتهى، رغيغة هاي بالرغيغة مشتهى، شوتة مشوتة رغيغة. okay. شاهر شهارة، شاهر شهارة سهرة، شاهر شهارة سهرة يسهر. شاوي، شوف عندنا قلنا شاوي بالباء الملينة معناه يزبي، أما شاوي شوي مشوية، شاوي شا شين بالفتحة القصيرة والواو بالواو واو المكررة، شوي شوية مشاوي مشاوية. سوى فرشة، سوى الأرض أو فرش شيء فرش. فراش هو شويتا، شويتا يعني المفروشة. شويتا هو اسم المفعول لشوي، هذا شوي، شوي، شويتا، شوي، شوية، شوية، شويتا، المفروشة. شاور، شين واو ريش، شاور شوارة، قفز طفر. شوتب، شوتوبة، هناك نبات نسميه شاور داوق، يعني يقفز ويمسك. اسم النبات هيك، عنده ثمر بتاعه لما يبس عنده اشواك هيك ينفتح، لما واحد يطخ به يلتصق بالملابس الناس، يكون كثير منه بالبرية، فنسميه شاور داوق لأنه على أساس يقفز ويمسك بالملابس الإنسان. شاور شوارة قفز. شوتب، شوتوبة، هنا أيضا خطيئة، خطأ، أخطأت، سويت خطيئة كبيرة بأنه هذا الرباعي خليته بالله، عجيب ليش ما أعرف. شوتب، شوتوبة، اشترك اقترن، اشترك اقترن، شوتب شوتوبة. وعدنا نستعمل أكثر بالهذه بالكلام شرك. شرك، مشارك. شوف يجي هالكتابة الخط الآخر لما واحد يستعمل ما okay. شوتب شوتوبة، اشترك اقترن. انظر أيضا شرك مشارك. شخلب شخلوبة، شخلب شخلوبة، بدل غير. انظر أيضا خالب مخلب، خلف، شخلب مخلب خالب و okay. أبونا احنا بنقول تشقلب. تشقلب هذاك، اي شقلب، ايه ايوه هيك، ايوه تمام هيك. إيه. شقلب يعني يقلب على حاله. يقلب على حاله، نعم. شاخم، شين خيت ميم أرامية، شخامة، ابتذل رخص صار عادي، يعني حتى تستعمل لل profane، بي profane، profane، profano يعني شخيمة، شخيمة. فعندنا نحن بالكنيسة منذ قديم الزمان طبعا هاي مكان نسميه شخيمة، اللي يقف هناك رئيس الكهنة بالصلاة أو رئيس الصلاة، الإمام اللي يؤم الصلوات. عندنا طبعا بالكنيسة الفرقتين دائما، اليمين القدماية ودخراية، يسميه المقدم والمؤخر، اثنين مكانين، يمين ويسار. فاللي يقف أمام شخمتة، هناك شخمتة هي معناه مكان اللي كان فيه سابقا يحطون ذخيرة القديسين، داخلها يبنوها بني بناء، داخلها يحطون ذخيرة من ذخائر القديسين، القديس خاصة اللي كان كنيسة على اسمه، فيكون شخمتة يسموها. شاخم يعني مكان مو مقدس كثير، مو مقدس، مو مثل المذبح، المذبح مقدس هو، ولكن هذه شخمتة يسموها. شاخم شخامة يعني ابتذل أو صار عادي، يعني رخص، أنا كتبت رخصة بس ما تجي بمعنى رخصة، ابتذل، مبتذل يعني مكان عادي، عدا عادية. مشخم مشخومة رخص، جعله مبتذل، جعله profane يكون مشخم. جعله مبتذل أو عادي، عادي. أو اعتيادي، جعله اعتياديا. خليك هون اعتيادي، هسه جاب بالي هذا التعبير، اعتيادي شاخم، هو عكس المقدس، هذا شخيمة. شاخن شخانة، في حين نون شاخن شخانة سخنة حمية، يشبه العربي. مشخن مشخونة سخنة أحمى، المتعدي. شاخق شين خيط قوب، شاخق شخاقة، غمة انسحق. شاخر شين خيط ريش شخارة، تسخم ذل، شخيرة يعني ذليل أو مسخوم، مسخم. أنت شبيك مسخم وجهك يقولوا بالعراق يسمونها سخام براسك، سخام بوجهك، اي سخام، سخام، شخيرة، شخرة. شخرة هو السخام أو ال أو ال أو الفحم، فحم، تفحم. أي شخرة، شاخر يعني سخم أو تفحم. مشخر مشخورة سخم أذل. شخر شخرون أيضا سخم ذل، نفس الشاخر أو شخر. شخت شختون وسخ، انظر لكن أيضا، لكن لكون، شخت شختون. شاطئ شين طاء أليف رمية أيضا، شطايا زاغ مرقة. شوف شائط قلنا ساذج، يصير ساذج. أما شاطئ هي زاغ مرق، مارق، مرقة، صار مارقا، pervert، زائق مارق، شاطئ شطايا. شاطخ في حين شين طاء خاء، عفوا، شاطخ شطاخة، تمدد تسطح. شوف تشبه السطح، تسطح، شاطخ شطاخة، تمدد تسطح. مشطخ مشطوخة، مدد صرع، صرعه. شوف شو هي مشكلته هون، صح. Knock down، ليش knock down؟ Knock down لازم يكون knock down. المهم بعدين انجليزي. شوف شاطب في شين طاء بي أرامية أيضا شطابة، شطف رحض. انظر بربي، عندنا أيضا بربي بربوي. شين شين يود نون، شين شين فتحة قصيرة يود مكررة، شين شيونة، ومشاين مشايون تلطيفها بالميم. أمنا هدأ، انظر أيضا شنن شنونة، شنن شين. شينا هو الأمان، شينا وشلامة، الأمان والسلام دائما نستعملها بشينا وبشلامة. واحد لما يجي يقول شلامة لوخن يعني السلام لكم، شلامة لوخن، اللي يجاوبون يقول بشينا وبشلامة يعني بالأمان وبالسلام، يعني أتيت بشينا وبشلامة. Okay، مشاين مشايونة هو تلطيفها. شاكي رمي شكاية، شكا تظلم. إيه بالعربي أيضا نفس الشكل. شكك شكوك، مشاكك مشاكوك، عفوا شك شكك، مثل العربي هي ممكن نفس الشيء مثل العربي. شكلك شين كاف لام كاف، شكلك شكلوك، خياطة راخية، يعني لما واحد لما الخياط، انت طبعا تعرف هاي كثير لانه عندك خياط، لما بالبداية بالابرة والخيط هيك يخيط هذه قبل بدون ما يضربه على الماكينة، قبل الماكينة هيك هذه شكلوك، هذا شكلكه، أي يشكله أو يشكل يمكن بالعربي. الخياطة الراخية هذه هيك بالإبرة والخيط الكبيرة، هذه كمان شكلك شكلوك، شكلك شكلوك. بعدين عندنا شاكن شكانا، شاكن شكانا، مشكن مشكونة سكن، ومشكن أسكن آوى. شكن شكونة ومشاكن مشاكون التطيفة، يعني أهدى وهب. شوف، شاكن سكن، شكن أهدى وهب، وشكانة هي هدية أو الهبة. okay، شاكر نقراها أعجمية عربي، شكارة شكرة حمدة، هي عربية الأصل نستعملها بالأشوري. شاكر شكارة شكر. شالي شين لمد ألف، شال شلاية هدأ سكن أيضا، سكون، السكون والهدوء. شليت شليا، بشليا هو وش بشليا، بشليا ودخلت في الطقس في رتبة القداس، بشليا ودخلت هويتون قيمين ومصلين شلامة عمان، يعني بالسكوت بالسكون والهدوء تقوموا وصلوا السلام معنا. شالي شلايا، مشلي مشلوية، هدأ أخمد سكن. أكثر سكن لا أخمد. سكن. عندنا مرادف شلل، شال شلل شلولة. شالق شين لمد جمل، شالق شلاقة، شلع قلع. انظر ناتشل أيضا عندنا ناتشل، شالق شلع قلع. شالخ في حين شالخ شلاخة، نزع شلح. مشلخ مشلوخة، نزع جرد. وحتى لما واحد إنسان يقع في أيدي هذه يسلبوه يقول شلخيلة، يعني يشلحوه، يشلحوه من أواعيه كلها. فشالخ شلاخة. في حين بالآرامي شلخ معناها نزع، ولكن معناها أيضا أرسله، فمنها تجي مثل ما قلت شليخة. okay، مشلخ مشلوخة، نزع نزع جرده. okay، شلطن شين لمد طيت نون، شلطونة تسلط استولى. شلطن شلطونة منها تجي شلطانة السلطان، شلطانة والسلطان، السلطانة لا هو السلطة، شليطة هو السلطان، شلطانة هو السلطة من شلطن شلطونة. شلطانة هو اسم الفاعل، نوع من اسم الفاعل أيضا، اسم الفعل مع عفوا، ولو شلطونة هو اسم الفعل، لكن شلطانة أيضا هو اسم فعل على الطريقة القديمة. okay، شلل شلولة، شلل شلولة، شالة شلل مرادفات، شلل شلولة هدأ سكن. انظر شالة. شالم شلامة، شالم شلامة رضخ انتهى. شالم شلامة، وشلامة أيضا هو السلام. السلام يكون لما واحد يرضخ يسكن يرضى وانتهى، رضخ انتهى. أيضا انتهى. شليم شلملة يعني انتهى. شلم الكتابة انتهى الكتاب. شلم فيلمة يعني انتهى الفيلم. مشلم مشلومة في حين مشلم مشلومة أسلم استسلم، أسلم أسلم. لما واحد يأسلم يصير مسلم يقول مشلملة، مشلملة من مشلم مشلومة أسلم. شلم شلومة، مشالم مشالومة، سلم حيا أودع. شلم شلومة، سلم حيا أودع. مشالم مشالومة هو تلطيفة بالمصدر الميمي، مشالم مشالومة. شو أبونا أودع؟ يعني سلمه شيء، سلم سلمه. أيوة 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 أيوة. طيب. أيوة تجي بهالمعاني كلها. شالب شلابة انتزع انقلع. انظر شالق شلا ناشر أيضا. شالب شلابة، شالق ناشر شالب، هي مرادفات. شالب شلابة انتزع انقلع. مشلب مشلوبة نتش قلعة. هنا نتش، نتش قلعة. شالق شلاقة سلقة يسلق. شالق شين لمت قوب. شالق سلق. شامط شين ميم طاء طيت شماطة كسرة. انظر أيضا تاور، تاور بالباء، بالباء الملينة. بالأرامية يقول ثبر، ثبر التاو عليها، بالأرامي التاو عليها فتحة قصيرة والباء مكرر مضاعفة. ودائما الحرف هذا اللي ممكن أن يقسى ويلين لما يكون مضاعف مشدد لا يكون قاسي، يقسى مو يلين. إذا كان قبله شوفها تاور ليناها لأنه قبلها فتحة طويلة، تاور ممكن لينا. أما بالأرامي ثبر، ثبر يعني كسرة. ثبر ماكو بالقرآن يمكن ثبر موجود، ثبر موجود. نعم أيوة يعني كسرة، كسرة ثبر. أيوة هي آرامية. شامن، شامن شمانة، شين ميم نون شمانة، سمنة خصبة، خصبة. أرعى شمنتة يعني أرض خصبة، أرض سمينة، مسمنة يعني بها سمن، سمنة. شامن شمانة أيضا سمين شمينة، سمين أيضا. وطريصة أيضا نحن نستعمل طريصة بالطاء راء سين، طريصة أيضا يعني سمين. شامئ شين ميم عين، شامئ شماء سمعة. في العربي يسمع شمع، شمع سمع، شمع شمع. شمر أرامية أيضا، شمر شمورة، شمرة رشقة، مشامر مشامورة تلطيفها. انظر ربه، ربه يرمي يعني يرشق، يرشق على الأكثر. شمرة، شمر عن ساعديه، شمرة شمرة شمرة. يشمر يشمر يشمر، نحن يستعملوها العراقيين العرب. يشمر، اشمر لي هاي اشمر لي هاي الشكوج او اشمر لي المطرقه، يعني يعني ذبه، يذبه يشمرها، يرميه، ارمي ارميها، ارمي لي اياها. شمر شمره، شمر لي، مشامر مشامور. شمش شاموشة، مشامش مشاموشة، خدم عبد، ومن هذه تجي الشماس، شماشة، شمش شموشة شماشة، مشامش مشاموشة مشمشانة، لأنه هو الخادم، خادم الرتب الكنسية، هي رتبة أيضا من يعني منصب من مناصب الكنسية أو الدرجة من درجات كهنوتية. شان شناية، شين نون أليف، شين فتحة طويلة، شان شناية، أغمي عليه. شنيلة يعني أغمي عليه، فلان شنيلة يعني أغمي عليه. في حين شن شانوية وتلطيفة بالميم شان شانوية انتقل رحل. شوف حتى شان شناية يعني هو انتقل، انتقل من الوعي إلى اللاوعي، بس هي هاي لها الخاص فعل شان شناية. في حين شن شنوية انتقل رحل. شونيلة من دن خيه يعني انتقل من هذه الحياة، لما توفى أيضا واحد يقول بدل ما نقول مات وهذه نستعمل كلام أكثر لطيف. شونيلة من خي زوناناي الخي أبدناي أو ألمناي، يعني انتقل من الحياة الزمنية إلى الحياة الأبدية. شاني شنوي. شانز شنازة شذ زاغة. شانز شنازة يعني طلع عن القاعدة. شانز شنازة. العرب بالقرآن نشز. نشاز، هو شنز، شناز، شناز. أيوة قلب الأحرف. أيوة نشاز، نشاز، شناز، شنز. أيوة. شنن شنون، هو طمأن أم آمنة، هي مرادف للشين، شيون مثلنا أمان. شنن شنون طمأن أم أمنة، أمنة. مشان مشانون، مشانون. okay. شانق رمية وصل شناقة، كابد قاس وشنق أيضا، شنق، شنق، شانق، شناقة، كابد قاس شنق. شنشل شنشولة، شين نون شين لام، شنشل شنشولة، ارتخى هملة. انظر رابة ورابخ هملة، صار هامل، صار راخي. شائش آية، مش مشعوية، شائش آية لصق، مش مشعوية المتعدي ألصق. شعبة شعبودة، شين عين باء دال أرامية طبعا. شعبة شعبودة استعبد. شعبادة استعباد. شائل شآلة سعل يسأل، شائل شآلة. شوف فقط السين والشين تختلف من العربي. شائل شآلة. شائش شآشة هزة، هزة يهز، شائش آشة. شابر شبارة عفوا شاب شبايا، شين باء ألف أرامية الأصل، شبايا زحف يزحف شبايا. مشبيانة هم الزواحف، الحيوانات التي تزحف. شاب شبايا. شابخ شباخة، شابخ شين باء الكاف الملينة، شابخ شباخة، شباخ فاضة، فاض يفيض، مشبخ مشبوخة أفاض. مش أرامي، بالأرامي شابع، شابخ شباخة فاضة، مشبخ مشبوخة فاضة. مشبخ روخخ الله، أفض روحك علينا. شابل شبالة، شابل شين باء لام شبالة، انشل أصبح مقعدا. مشبل مشبولة شل أقعد. في حين شبل شبولة، مشابل مشابولة، شبل، شوف شابل وشبل، سفلة انحط، شبل، شبلة السفالة، شبلة. okay. شبلب شبلوبة، شبلب شبلوبة، توسل تضرع. انظر نونة وبربل أيضا مرادفات. شبلب. شابن شين بي نون أرامية أيضا. شبانة جرف طمة، طمة. انظر جارب أيضا، غرف جرف. شابن شبانة شابن يعني جرف فضمر طمة راح ما بطل. شابن. شابر شين بي را ريش شبارة حسنة جملة. مشبر مشبورة جامل داهنة. مشبرانة هذا مجامل مداهن. مشبرانة لا هاود مشبران، لا تكن مداهنا. flatter بالإنجليزي. Good. okay. مشبر شاب مشبر. شبرن يمكن good بال double o، double o. okay خليها الانجليزي خليه طرف. شبرن شبرونة شابر شبارة حسنة جملة مشبر مشبور جاملة دهنة. شبر شبرونة جمل نمق. انظر أيضا ساقل مساقل، جمل نمق. شب شب شبشوبة، شب شب شين باء شين باء، شبشوبة دلكة. شوف الأردنيين كنا نسمع هاي الشبشب يسموه للنعال، تكرم، شبشب شبشب. ليش؟ لأنه يشبشب على القاع، يدلك يدلك على القاع، يمسح من القاع. شبشب شبشوبة دلكة. نعم نعم. شاقل شقالة أخذ، شاقل شقالة أخذ يأخذ. شقلق شقلوقة انكوى انصلى. شقلق شقلق لي، شقلق لي يعني انصليت انكويت. شاقر أرامية الأصل، شقارة غش غدر، شاقر. شقرة هو الغش والغدر، شقرة. يمكن الشقيري، شقير شقير جاية من هناك، شاقر شقرة شقير، الغدار الصغير. شاري شين راء أليف، شاري شراية، حل فك سرح، شاري شراية يحل اسمه. في حين شر مشاروي، مشار مشاروي بالشين فتحة القصيرة والراء المكررة، بدأ شرع، يشرع يعني يبدأ بالعمل بالشيء، بدأ. شارز شرازة، شارز شرازة، فتق فكك. شارخ شين راء خي خيت، شراخة، انفلت توحش، يعني واحد منفلت متسيب، اشتواه متوحش، شريخة وحش يعني، شريخة يعني متوحش. شارط شراطة، زلق أفلت. انظر أيضا جارط، شارط وجارط. شرط شروطة، مشارط مشاروطة، اشترط. شوف شارط شراطة زلق أفلت، مشرط شروطة اشترط. شارس شارس أرامية الأصل، شراسة، دب زحف، دب زحف، شرس. مشرس مشروس، أفرخ جعله يدب. لما فرخ مثلا الفراخ الكثيرة تصير، مثلا الضفدع والعقرب والهاي اللي تفرخ كثير، فنقول يقول شرسلة، شرسلة، بقة شرسلة، يعني أفرغت، أفرخت الضفدع، الضفدع أفرخ. شرسلة، شرس، شرسة هو الدبيب هذا الكثير. شرقي شرقوي، شرقي شرقوي، فرقع صدق صدع، شرقي. يمكن الشرق عربي جاية من هون، لأنه يشرق الشمس يفرقع شرق النور، شرق شرقوي. بس نحن ما نستعمل المشرق، نحن عندنا مدنخ، مدنخة، مدنخة. شرقي شرقوي، فرقع صار صدع. شرر شروري، مشارر مشاروري، أكد صادق على، صادق. شرر شرورة. شرارة تجي من هون، شرارة يعني الحقيقة. شرارة أنا شرارة أرخى وشرارة وخية، قال المسيح. إن أنا أرخى وشرارة وخية، أنا هو الطريق والحق والحياة. شرارة الحق، شريروتا الحقيقة، شرارة وشريروتا الحق والحقيقة. مشارر مشرورة. الشر هو حقق الشر، لهذا يقول بالبشتة يقول لمن قال الله لموسى قال أنا هو الذي هو، إن أنا أشار هي هي، قال إذا سألوك اسمي يقول أشار هي هي، أنا هو الذي هو في الحقيقة. أشار هي هي. شرشي شرشوي، شرشي شرشوي كلا تعب. يجي منا شرشور، شرشر شرشر، يشرشر هيك هيك يكل يتعب. شرشي شرشية، هل أنت تعبان؟ كليل. شرشط شرشوطة، شرشط شرشوطة تدلى تهاوى. شرشطة يعني متدلي. يقول هو أنت جبيك جبيك بنطلونك مشرشط، يعني متدلي يتدلى. شرشر شرشورة، شرشر شرشورة سال خر، خرير المياه، خر الماء، سال الماء، سال يسير، شرشر شرشورة. شرتخ شرتوخة، شرتخ شرتخ شرتوخة، شي ليش عجيب غريب. شرتخ شرتوخة وفر أفرط. شرتخ شرتاخة، شرتاخة دمازونا بالأرامي أيضا، يعني وفرة القوت أو الطعام. شرتاخة دمازونا. يا مريا هلا شرتاخة دمازونا، أيها الرب أعطنا وفرة القوت الزاد. شرتاخة دمازونا وفر أفرط. شات شين تاو ألب، شتايا شات شتايا شرب. مشت مشتوي سقى روى. شتئس شتؤوس أسس، شتئس شتؤوس أسس. شاتل شتالة غرس شتلة، في العربي شتلة، شاتل شتالة غرس شتلة. شاتق اشتاق، شاتق شين تاو قوب اشتاق سكت صمت. مشتق مشتوق أسكت أصمت. في باقينا الحرف الأخير، خلينا نخلصه حتى ننهي اليوم. بقى عندنا وقت، ما؟ عندنا وقت، عندنا وقت، خلينا نخلص. ايه. شوي، نسرع شوية. في كثير أفعال؟ ما كثير كثير، بس شوية نستعجل. يلا منيح. أو أبونا نعمله حلقة ثانية، خلينا فيها نقطع دقيقتين وتكمل. ما كثيرة، ما كثيرة، شفت؟ آلاف. إيه بالحلقة هاي. إيه. okay نعمل حلقة أخرى، يلا okay. إيه نوقف دقيقة واحدة، ها؟ دقيقة واحدة، يلا دقيقة واحدة، خليك تستريح شوي.